هلا معقول انا بدي اقضي كل الصيفية بهالمطبخ، طبخ وشغل ونفخ؟ ايه والله العظيم، الله ما قال طقيت. ايه والله معك حق يا ماما. ايه شو يعني هلا سوزان مثلا اخترعتي الذره؟ ايه طبعا على طول انا معي حق، بس انا قصدي انه في عندك هيك نشاطات ورياضات كتير مسلية واكيد بتفيدك. شو رايك تسجلي بشي وحده منها بالصيف؟ والله بتتسلي وبتتحلي. ما فهمت شلون يعني؟ مثل شو نشاطات؟ ايوه، ايه تكرم عيونك، ليكي اليوم كنت على الفيسبوك ومرق معي شغله، كاتبين انه في نشاطات صيفية تناسب كل امراه. ليكو وينو وينو؟ ليكو لقيته، السباحة. شو رأيك بالسباحة ماما؟ دورة سباحة؟ هلا السباحة صارت رياضة تناسب كل امرأة؟ على أساس ستك وخالاتك وعماتك بطلات أولمبياد للسباحة، مين في وحدة منهم بتعرف تسبح؟ ماما، إذا كل اللي بتعرفيهم ما بيعرفوا يسبحوا مو معناها إنه السباحة مو منيحة. سوزان بتعرفيني عندي مشكلة على المسابح وبغرق بشبر مي، وإذا لبست فواشات بتقلص وبصير معي تعضل عضلات، بعضل يعني. يا ماما بتروحي بتتسلي، مو ضروري تصيري سباحة بالأولمبياد واحترافية، تسلاي بس. ما بلبس مايو ولا هذا ابو القطعتين، لك انا حجاب قطعتين ما بحط، بدك العالم تاكل وشي؟ العمى ضربك شقدك بلا اخلاق غير. طيب ماشي بلا سباحة. تاني احتمال عندك ركوب الخيل. من قلة الحمير اللي عندي بالبيت. ماما لا ما بيناسبني، ينطنط فيني وياخذني يمين ويسار بدوخ، ولك انا ماشية على اجري وبدوخ. بعدين تعي لهون بركي رفسني رفسة طيرني جاب اجلي، بيطحبشني طحبشة وبكسرني تكسير. بفرح فيكي؟ مين بيشيل البيت اذا انا صرت بالمشافي؟ دورة رسم او خط عربي. ايه النعيم اكرم، شلون لكان؟ انا حفيدته لبيكاسو، بنت عمه اللزم لليوناردو دافنشي. ولك جدبة وطشمة انت شي؟ ولك الليستة انا اللي بكتب له اياها لابوكي تبع اغراض البيت، بيتصل فيني مليون مرة على الواتساب بيقول لي ايش كاتبه هون وايش كاتبه هون. بده ترجمان محلف لحتى يفهم خطي، قال دورة خط عربي قال. بعدين بالنسبة للرسم انا بتعرفي لهذا البيت ابو شجرة ومثلث ومستطيل وشمس وغيمتين، إيه انا هذا رسبت فيه لما كنت طالبة. بعدين ما احلاني وانا راجعة من درس الرسم مطلوسة بالالوان، حجابي وعبايتي كلهم بقع غيره. خلص ماما حيرتيني بقى. على كل حال باقي شغلة وحدة بس، خلص خليني ساكتة لأنه هاي الشغلة مستحيل تناسبك. شو هي؟ عم قلك ما بتناسبك ماما. سوزان عم قلك شو هي؟ الخيار الأخير دورة بالغناء الأوبرالي. ماما لا تضربيني ولا تطلعي صوتك وتعيطي علي، قلت لك ما بتناسبك. قلتي لي غناء أوبرالي؟ إيه ليش لا؟ ولك عم تستقلي وتستهيني بأمك وليك؟ ولك أنا عندي طبقات صوت، بتعرفيها لأم عامر؟ أيوة اللي بالطابق السابع. ولك بصوت واحد بصرخة واحدة بتسمعني. ولك أنا لما حدا من الجيران بشر على بلكوني نقطة مي، لك بدون ما أرفع راسي بصرخ لك فيه صوت برعبه. حبيت لهالدورة، أكيد أكيد رح يكون عندي مستقبل فيها. سجلي اسمي. ماما عم تحكي عن جد؟ تركتي كل شيء قلت لك اياه وهلا مصرة على الغناء الاوبرالي؟ سوزان اخرسي وسجليني وحاجة تجادليني، احسن ما اعمل فيكي بروفا واسمعك صوتي لوين بده يوصل وانا عم بهدلك. حاضر حاضر.